عملنا كده مع بعض في الفيديو اللي فات التورتيه القمر دي، وطبعا قلت لكم عجينه السكر هنزل لكم فيديو ليها مخصوص لانها بتاخد وقت شويه، فعشان الفيديو ما يكونش طويل عليكم. يا ريت قبل ما نبدا ونشوف عملناها مع بعض ازاي حطوا لايك للفيديو ده، ولو انتم مش مشتركين في القناه يا ريت تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد مني. في نقطه ما نوهتش عليها في الفيديو اللي فات، ان انا ما بحطش عجينه السكر الا وانا خلاص هاخدها واوديها لاصحابها. تمام. دلوقتي كده نبدأ نشتغل في العجينة بتاعتنا مباشرة. دي عجينة السكر يا جماعة بنشتريها جاهزة، وده اسمه سي ام سي. سي ام سي ده يا جماعة اللي احنا بنعجن بيه عجينة السكر. ده فايدته ايه؟ ده بينشف العجينة معانا، لان انت بتعمليها وتسيبيها تنشف معاكي قبل ما تحطيها على التورتة، فهو ده العامل اللي بيخليها تنشف معاكي. الكمية اللي انتوا شايفينها دي هحط كده عليها حوالي ربع معلقة صغيرة، معلقة الشاي الصغيرة، ونبدأ نعجنها مع بعض. هتشوفوا دلوقتي انا هعجنها ازاي بايديا عادي جدا. هي سهله جدا جدا يا جماعه، وهنستخدم النهارده النشابه، يعني مفيش قطعات ولا اي حاجه، وهستخدم السكينه عادي جدا. طبعا يا جماعه في قطعات بنستخدمها لعجينه السكر، لو حد حابب يستخدمها او بيعمل مشروع مثلا كيكات او تورت، تمام، ممكن طبعا يجيبها، تسهل عليه كتير جدا جدا وبتعمل اشكال حلوه قوي. احنا اول مرحله معانا اهم حاجه ان احنا عجننا العجينه كويس جدا كده، تمام قوي. كل اللي هستخدمه دلوقتي معايا هي النشابه. بحط كده رشه نشا على الرخامه بتاعتي وببدا افردها بالشكل ده. انا هعمل دلوقتي معاكم ايه البوكيه كده، هتشوفوا معايا اعمله ازاي. انا كده فردتها معايا كويس اهي باي شكل، مفيش مشكله خالص. احنا هنسويها زي ما قلت لكم بالسكينه. هشوفوا دلوقتي وانا بسويها ازاي من غير مسطره والله ولا اي حاجه يا جماعه، بالسكينه عادي جدا، وهبدا اقطعها معاكم كده. خلاص انا كده ايه فردتها كويس قوي كده، تمام. كل اللي هعمله دلوقتي ان انا هجيب السكينه وابدا اسويها على شكل مستطيل. الطريقه سهله جدا جدا زي ما انتم شايفين كده، مش هتاخد معاكم وقت خالص. كده سويتها اهو من الجنب التاني. عايزه اقول لكم عجينه السكر بتفرق جدا جدا في تزيين التورت، بتخلي شكل التورته حاجه تانية. ونبدا نقطعها كده من الجنب ده، وبرضه هقطعها من الجنب التاني. وما شاء الله زي ما انتم شايفين كده حلوه جدا جدا ومتساويه ومفيش اي حاجه، وما استخدمناش ولا ادوات يعني ايه مش موجوده في البيت ولا اي حاجه. يعني كل اللي هتجيبيه من بره هو السي ام سي، وهتشتري معاكي عجينه السكر. طبعا الالوان زي ما انت عايزه. انا النهارده جايبه العجينه اللي هي لونها ابيض واللي لونها اسود. دلوقتي هنبدا نلفها كده رول مع بعض عشان نعمل البوكيه اللي انتوا شفتوه معايا كده في اول الفيديو. بلفها رول بالشكل ده. عايزه اقول لكم بعد ما لفتها حسيت ان هي تبقى كبيره على التورته، فقصيتها مفيش مشكله خالص. طبعا بنبدا نقفلها بالشكل ده. بحط كده نقطه ميه خفيفه قوي كده على طرف صبعي، بس مفيش اكتر من كده. وزي ما قلت لكم انا حسيتها كبيره، فشلت كده جزء من الطرف ده وجزء من الطرف ده. واي كميه بتطلع عادي جدا بتقصيها، مفيش مشكله خالص، سهل جدا يعني. بتبداي تعجنيها تاني كده. خلاص انا عملت شريط برضو بالشكل ده، وهبدا دلوقتي كده الفه على البوكيه معايا. وهنبدا نشيل الزياده دي برضو، وهقفله برضو ايه بنقطه ميه، بس مفيش اكتر من كده. شايفين بقى الشكل اللي انا بعمله ده؟ بحاول ارفع الطرف معايا كده من الجنبين، بس مفيش اكتر من كده. وهنا جبت الورده دي ورده من عجينه السكر، تمام. انا ما كانش عندي القطاعه فجبتها من عند حد معموله جاهزه يعني، بس مش اكتر من كده. لكن لو عندنا القطاعه هنفردها عادي جدا على الرخامه بتاعتنا، تمام. وهنجيب القطاعه اللي هي الورود الصغيره دي ونبدا نعمل الشكل ده ونقطعها. لكن انا القطاعات اللي عندي بصراحه كانت كبيره، وانا عامله البوكيه هنا صغير. قطعت شريط برضو بالشكل ده وقسمته كده على 3 فروع، عشان ده اللي هينزل من الكاب معانا. وببدا الفه عادي جدا. عايزه اقول لكم العجينه بتكون سلسه خالص في الشغل. شايفين بنلفه سهل ازاي؟ ده اللي كده هيبقى نازل يا جماعه من الطربوش او الكاب، مش عارفه زي ما بيسموه بقى كده. خلاص انا لفيته كويس جدا، وهبدا دلوقتي كده المعه معاكم بالدست الذهبي. وده بنجيبه من عند اي حد بيبيع خامات الحلويات او خامات الطرق. رخيص جدا يا جماعه، ما هوش غالي على فكره خالص، تمام. وعايزه اقول لكم العلبه دي ممكن تقعد معاكم سنه واتنين، لان احنا بنستخدمه بسيط جدا. او لو انت هتعملي مثلا مشروع طرط، يعني ممكن تستخدميه لو عايزه تلوني حاجه زي كده. وعملت بيه على فكره معاكم قبل كده الشوكولاته، لو انت بيه كده الشوكولاته الملكيه كان شكلها شيك جدا وحلو قوي قوي كده. خلاص انا لمعته كده بالفرشه، تمام. هو كده تمام جاهز معانا. هبدا دلوقتي اشتغل في الكاب. دي عجينه السكر اللي هي لونها اسود، وبرده بالسي ام سي برده هنعمل ايه، هنعجنها بنفس الطريقه. هنا الكميه كبيره شويه فهستخدم حوالي كده نص غطا بالشكل ده، تمام. وهبدا برده اعجنها بنفس الطريقه. شايفين سهله ازاي؟ مفيش بقى اسهل من كده. طبعا برده يا جماعه احنا هنشكلها برده على ايدينا من غير اي ادوات خالص. النهارده انا مش مستخدمه ادوات خالص. ببدا برده اعجنها كده بين صوابعي. هنشكلها بقى على شكل كاب. هنجيب كده ازازه معانا وهنلف الكاب عليها، وهتشوفوا دلوقتي انا هلفها ازاي. الطريقه سهله خالص خالص يا جماعه، بس انا حبيت اعمل لها كده فيديو لوحده غير فيديو التورته، عشان لو حد حابب يستخدمها. الطريقه سهله جدا باذن الله، مجرد هتشتريها وتعمليها بالشكل اللي انت شايفاه معايا ده.
هنا عشان هنعمل الكاب مع بعض فهنبدا نعمل ايه، هنفرده على شكل طولي وبخليه ليه سمك شويه، يعني مش رقيقه العجينه معانا. هشوفوا دلوقتي شكلها يكون عامل ازاي والسمك معانا يكون عامل ازاي. كده خلاص انا فردتها معايا. انا زي ما قلت لكم مش عايزه السمك يكون رفيع. ودلوقتي هبدا اسويها بالسكينه عادي جدا. استخدامنا كله النهارده بالنشابه والسكينه، ودي ادوات موجوده في كل بيت. ما حبيتش النهارده ان انا استخدم حاجه معقده يعني عشان تبقى سهله عليكم. هنبدا كده نعملها بالشكل ده برضو، نسويها من الطرف التاني من جميع الاطراف طبعا يا جماعه عشان تكون متساويه معانا وتكون حلوه قوي. كده خلاص سويت الجنب ده كمان. انا ما حبيتش اقطع اي مقطع خالص يا جماعه عشان تكون ايه الفكره واصله ليكم. وهنا من الجنب ده وبرضو الجزئيه التانيه. وهنجيب دلوقتي كده بوله معانا مدوره، اي بوله طبعا متاحه عندك، يعني مش شرط خالص اللي انا استخدمتها، بس اهم حاجه تكون متساويه، او كوبايه مثلا تكون متساويه، المتاح عندك. شايفين البوله دي؟ في كوبايات بتكون متساويه بالشكل ده ممكن تستخدميها عادي جدا. نبدا دلوقتي نلفها كده حوالين البوله. لو طلعت قصيره معاكي هتبداي تمطيها عادي جدا لحد ما توصليها لبعضيها عادي جدا يا جماعه، وبتتوصل ببعضيها سهل جدا جدا. هتشوفوا دلوقتي معايا وانا بلزقها كده ببعضيها من غير اي حاجه ولا ميه ولا اي حاجه خالص، بايديكي كده وتبداي تضغطي عليها لحد ايه ما تتساوى معاكي. تمام. طبعا بعد ما نسويها كده في زيادات من فوق كده على البوله معانا، هنعمل ايه؟ هبدا كده بالسكينه وابدا اشيل كل الزياده دي. مفيش بقى اسهل من كده. طبعا يا جماعه عجينه السكر لازم تنشف معانا تماما، يعني ما نحطهاش على التورته وهي بالشكل ده. احنا هنحطها كده على صينيه معانا وهسيبها لمده يوم، يعني دي كده عاملاها في اليوم اللي انا خبزت فيه التورته. انا دايما بخبز التورته في يوم وابدا ازينها تاني يوم. كويس جدا. وبرده عجينه السكر عملتها في نفس اليوم اللي خبزت فيه الكيكه معايا. فبكده يكون الكيك جاهز معانا والعجينه برده تكون جاهزه معانا. نبدا نزين، ولما تيجي موديها لصاحبها، او لو انت مثلا هتعمليها توديها لحد تهديه بيها حد، تمام، تبداي تحطي عجينه السكر وانت خلاص هتمشي. فهتلاحظوا معايا في الفيديو اللي فات ان انا خلصت الكيكه، طبعا دخلتها معايا التلاجة، ولما جيت خارجه بيها بدات احط عليها عجينه السكر وكده تمام قوي. كده خلاص انا لفيت الازازه وببدا دلوقتي اعمل بقى ايه سطح الكاب معايا. سطح الكاب عملت ايه زي ما انتم شايفين كده، فردت برده عجينه السكر وهبدا اسويها على شكل مستطيل، بس مفيش اكتر من كده. معلش لو بطول عليكم في الكلام، بس حبيت ايه اقول كل حاجه تكون واضحه ليكم. كده خلاص انا سويتها معانا كده تمام جدا. وهبدا دلوقتي احطها على صينيه. اهم حاجه كل حاجه بحطها على صينيه يا جماعه بكون رشه تحتيها ايه نشا، بس مش اكتر من كده. وده كده الشكل النهائي ليهم، هيتحطوا على التورته وكده هم جاهزين تمام. ده كده شكلهم على فكره يا جماعه تاني يوم بعد ما نشفوا معانا تماما. شايفين شكلهم؟ هنبدا بقى نسلكها ازاي من حوالين الازازه. بنسلكها بالسكينه عادي جدا. انا كده سلكتها بالسكينه اهو، وهبدا اشيل دلوقتي ايه البوله بتاعتي. ما تقلقوش خالص مش هتتكسر معاكم ولا اي حاجه، بس برضه نخرجها كده بالراحه. كده كلها جاهزه معانا، هنحطها معانا على التورته. طبعا شفتوها في الفيديو اللي فات، وده الشكل النهائي ليها. ايه رايكم بقى في الجمال والحلاوه دي؟ ما شاء الله، عايزه اقول لكم فرقت مع التورته تماما، يعني غيرت شكلها 360 درجه. باذن الله فيديو النهارده يكون عجبكم. اتمنى لو عجبكم لايك وشير لمطبخ دعاء سليم عشان القناه تكبر بيكم وليكم. واشوفكم على خير ان شاء الله في وصفه جديده ومع الف سلامه.